ياي، هذا اقوى ساندويتش على المقلة، بنين ويحضر في رمشة عين. يلا تبعوني. نحطوا 500 جرام فرينة، 10 جرامات ملح، 10 جرامات سكر، sachet خميرة مرطبات، sachet خميرة خبز، مغرفتين crème fraîche، مغرفة كبيرة زيت، و280 مليلتر حليب، ونعجنوا ال pâte مليح ونخليوها ترتاح مدة ساعة. توا نحضروا ال farce متاعنا. نقصوا الدجاج، نفوحوا كعبة ياغورت، فلفل أحمر، كليل مرحي، ثوم مرحي، فلفل أكحل، ملح وزيت. نقليو شوية بصل فلفل ونزيدو الدجاج متاعنا. خمرة ال pâte نقسموها ونشكلوهم des boules. نحلو العجينة جويدة، نحطو هريسة مايونيز وال farce اللي حضرناها، ونزيدو نشخشخوها بالجبن. نحطوه على الطاوة سخونة ونطيبوه من الأجناب الكل. وهكا نكونوا تحصلنا على أبن ساندويتش تنجم تعملوا في حياتك. وما تنساوش تعطيوني رايكم في commentaire. وتوا يلا نتعداو لل dégustation.